الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي باحترام شهر محرم الحرام، لأن الله عز وجل يقول: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. أيها الإخوة المؤمنون، قد أهل علينا شهر محرم الحرام، وهو شهر الله عز وجل، وهو شهر استمر وجوده منذ خلق الله السماوات والأرض، شهر تزاد فيه الأجور والحسنات، شهر تتضاعف فيه المعاصي والسيئات. هذا الشهر من الأشهر الحرم، وهذا الشهر والأشهر الحرم كلها من شعائر الملة الإبراهيمية. هذا الشهر فيه يوم عاشوراء، وهو يوم مشهود ومعرف لدى الأمم الماضية. هذا الشهر هو بداية السنة الهجرية، ومنه يبتدئ العام الهجري الجديد. فهنيئا لكم أيها المؤمنون العام الهجري الجديد، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أيها الإخوة المؤمنون، عرف الناس بمناسبة هذا الشهر التقويم الهجري، والتقويم الهجري هو تقويم معترف به لدى المسلمين. هذا التقويم هو تقويم موثوق به في التاريخ الإنساني. إن صيانة هذا التقويم وإن حفظ هذا التقويم فرض كفاية على المسلمين جميعا. ينتسب هذا التقويم إلى هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة. وقد كانت هناك تقويمات مثل التقويم المسيحي والتقويم البكرمي. هذه التقويمات تنتسب إلى هلاك أمة وشعب وولادة شخص ووجوده. وكذلك كان الناس يؤرخون قبل التقويم الهجري بالحوادث العظام التي وقعت قبل ذلك، مثل عام الفيل وعام المجاعة وأمثال ذلك، حتى وصل الأمر إلى خلافة سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه في السنة 17 من الهجرة، فإنه جمع أهل الشورى من الصحابة رضي الله عنهم واتفقوا على التقويم الهجري، ثم اتفقوا واعتبروا شهر محرم الحرام أول الشهور الهجرية. وهذا التقويم الهجري لا ما زال باقيا منذ ذلك الزمن إلى يومنا هذا،
الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، كل في فلك يسبحون. أيها الإخوة المؤمنون، هذا الشهر شهر محرم الحرام، شهر ذو قدسية واحترام، وهو أفضل الشهور وأعظم الشهور وأشرف الشهور، لأن الصيام هذا الشهر هو أفضل الصيام بعد شهر رمضان. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما رواه مسلم في صحيحه: أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم. وفي هذا الشهر يوم هو يوم عاشوراء، وهو يوم عظيم وجليل، يوم تكسى فيه الكعبة في الزمن الجاهلي، ويوم نجى الله عز وجل فيه سيدنا موسى وبني إسرائيل من فرعون وظلمه، وأغرق الله سبحانه وتعالى فرعون وقومه، فكان موسى عليه الصلاة والسلام وقومه يصومون هذا اليوم شكرا لتلك النعمة الإلهية. ولما اطلع النبي صلى الله عليه وآله وسلم على هذا فقال: نحن أحق بموسى من اليهود. فصام النبي صلى الله عليه وآله وسلم وبشرنا بشارة بعدما نصوم هذا الصوم: صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعزم أن يصوم التاسوعاء أو اليوم الذي يكون بعده، فقال صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. أيها الإخوة المؤمنون، هذا الشهر أي شهر محرم الحرام هو بداية العام الهجري الجديد، وكلما طلع العام الهجري الجديد فطلع علينا برسالة جديدة. ما هي هذه الرسالة؟ هي رسالة محاسبة النفس، مراجعة الأعمال والنشاطات. فلا بد من المحاسبة من طول السنة للأعمال والنشاطات، والمحاسبة تبتدئ بالفرائض، ثم بالواجبات، ثم بالنوافل، ثم بالسنن وأمثال ذلك. وكذلك المحاسبة تبتدئ بالمناهي، بحيث إذا عرف الإنسان أنه ارتكب المعاصي والمنكرات فإنه يتدارك هذه المعاصي والمنكرات بالاستغفار والتوبة من الله سبحانه وتعالى. والمحاسبة لها نوعان: محاسبة قبل العمل ومحاسبة بعد العمل، فكلتا المحاسبتين لازمتان لكل فرد من أفراد هذه الأمة. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. وكان سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه كثير المحاسبة لنفسه. مرة إنه فاتته صلاة العصر مع الجماعة، فإنه تصدق بأرض كان ثمنها 200,000 درهم. إنه هكذا فعل لمحاسبة النفس. قال الله سبحانه وتعالى: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. الله سبحانه وتعالى قد أمرنا بأن نتوب إلى الله عز وجل توبة نصوحا. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله
أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قام أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى أمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم كل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واغفر من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.